أهلا وسهلا بالجميلات الرائعات الحوامل، كيف حالكن؟ أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة، بالرغم من أننا في فترة حر شديدة جدا، لكن الحمد لله أعلم بأنكم قويات وستمر هذه الفترة إن شاء الله بخير وعلى خير. فيديو اليوم سنتحدث عن ماذا يحدث في جسم المرأة أسبوع قبل الولادة، أهم التغيرات التي تحدث وتلاحظها السيدة الحامل وتكون علامة من علامات اقتراب الولادة. فالبارحة قمت بعمل لايف والكثير منكم سألني: دكتورة، أنا في الشهر التاسع لكن بطني لا زالت مرتفعة، فهل الولادة ستكون طبيعية أم لا؟ هل الولادة اقتربت أم لا؟ هذا ما جعلني أقوم بهذا الفيديو اليوم. سنتكلم كذلك عن هذا الموضوع، فإن كان يهمكم هذا الموضوع فابقوا معي إلى آخر الفيديو، ولا تنسوا عزيزاتي وضع لايك للفيديو، فهذا يحفزني ويشجعني أيضا على أن أجيبكم على الأسئلة في التعليق، وكذلك أن أقوم بعمل فيديوهات للإجابة على أسئلتكم. فلا يخفى عليكم بأن تجربة الولادة تختلف من امرأة إلى أخرى، وحتى بالنسبة لنفس المرأة فطبيعة الحمل الأول تختلف عن الحمل الثاني، فلا تقارنوا الحمل الأول مع الحمل الثاني. فعادة ما تتشابه علامات الولادة بين غالبية النساء، خصوصا العلامات الأخيرة التي تسبق موعد الولادة الطبيعية بفترة قصيرة جدا، لا تتعدى مثلا الأسبوع أو الثلاثة أيام. ففي هذا الفيديو ستتعرفين على هذه العلامات. كما قلت، كما ذكرت، سأتكلم عن أول علامة، وهي نزول الجنين في الحوض ونزول البطن. فالحامل تشعر بأن بطنها قد انخفض نسبيا، بحيث تري بأن أصبحت هناك مساحة بين الصدر والبطن، فهي إشارة إلى أن الجنين قد نزل برأسه إلى موضع منخفض جدا في حوضك استعدادا للولادة. وفي النساء التي قد سبق لهن الولادة، يعني إذا كنت قد أنجبت من قبل، لا ينزل الجنين إلى الحوض إلا قبل الولادة مباشرة، وهذا ما أريد أن أركز عليه. يعني إذا كنت تلاحظين بأن بطنك لا زال مرتفع، فهذا لا يدل على أن الولادة ستكون قيصرية، ولا يدل أيضا على أن الولادة لا زالت متأخرة، فهذا الأمر مستبعد. كما قلت، السيدة التي أنجبت من قبل ممكن أن ينزل رأس الجنين أو تنزل بطنها للأسفل ساعات قبل الولادة، في حين السيدة التي تكون بكر، يعني هذا أول حمل لها، فبطنها تبدأ بالتجهز من قبل، ممكن منذ أسبوع أو يومين، فتلاحظ بأن بطنها انخفض. فعندما يستقر الطفل في أسفل البطن يخفف الضغط على الحجاب الحاجز، أي على القفص الصدري، فتلاحظين بأنك أصبحت تتنفسين بشكل جيد عن ذي قبل، لكن في المقابل تلاحظين بأن أصبح هناك ضغط كبير على الحوض وعلى المثانة، مما يؤدي إلى الذهاب إلى الحمام بصورة متكررة. يعني إلى الآن لدينا 3 علامات: أولا نزول البطن، وهي ليس شرط لجميع النساء. ثانيا لدينا سهولة التنفس عندما تصبحين تتنفسين بشكل جيد. وثالث شيء وهو زيادة الذهاب إلى الحمام. على الرغم من أن هذا الأمر يكون كثيرا في الشهور الأخيرة، لكن في آخر أسبوع تلاحظين بأن الأمر أصبح كثير، حيث أنك ممكن أن تستيقظي في الليل أكثر من مرة للذهاب للحمام. يعني هذه أول 3 أمور. من الأمور كذلك التي تحدث أسبوع أو يومين قبل الولادة، وهي التقلصات، وليس أي تقلصات، فهي تكون تقلصات قوية ومنتظمة. فقبل الولادة بفترة قصيرة تحدث تقلصات شديدة ومنتظمة في الرحم، وهذه التقلصات أو هذه الانقباضات تساعد في تحريك الجنين إلى الأسفل ودفعه إلى الخارج. تبدأ الانقباضات بظهر الحامل، يعني تلاحظين بأن هناك وجع بظهرك، ثم تنتقل إلى أسفل البطن ويشبه ألم الدورة الشهرية. وعادة ما تحدث الانقباضات بشكل منتظم على فترات متباعدة نسبيا،
يعني أسبوع قبل الولادة ستلاحظين بأن لديك انقباضات وآلام متباعدة، ممكن كل ساعتين، ممكن كل 3 ساعات، المهم. لكن مع اقتراب موعد الولادة أو مع اقتراب الوقت يكون المعدل الطبيعي لانقباضات الرحم قبل الولادة هو 6 انقباضات كل ساعة، يعني متقاربة جدا، 6 انقباضات كل ساعة. وعندما نقول بأنك وصلت لمرحلة المخاض النشيط تكون لديك 4 انقباضات في 10 دقائق. والانقباض أقصد به التقلص، يعني البطن تصبح متحجرة مع الآلام. هذه هي العلامات الرئيسية التي تظهر قبل الولادة بأيام. لكن هناك علامات تقول لك بأنك ستلدين بعد يوم أو بعد يومين، وهو نزول سائل الجنين أو نزول الماء. فببعض الأحيان يبدأ السائل الأمنيوسي بالنزول قبل الولادة بعدة أيام، وفي هذه الحالة يجب على الحامل الاتصال بطبيبها وإبلاغه بلون السائل ورائحته للمتابعة معه ومعرفة ما إذا كان هذا السائل هو تسرب للبول أم أنه السائل الأمنيوسي، ولكي يخبرها بالموعد المناسب الذي يجب عليها الذهاب فيه إلى المستشفى. إذا كان السائل لونه أخضر فهنا الحالة خطيرة ويجب أن تذهبي بشكل مستعجل إلى المستشفى. وكذلك حتى ولو كان لونه شفاف أو وليس لديه أي لون فهذا يستدعي أن تذهبي فورا إلى المستشفى، لأن الولادة ستكون في أقل من 48 ساعة حتى نضمن بأن لا ينتقل ميكروب أو جرثومة أو شيء من هذا القبيل للجنين. فكما نعلم السائل الأمنيوسي هو الذي يحمي الجنين من العالم الخارجي. فبمجرد نزول ماء الولادة يسارع الطبيب عادة في توليد المرأة الحامل كما قلت خلال يوم أو يومين على الأكثر من نزوله، لأن الجنين يكون عرضة لخطر الإصابة بعدوى. فمن بين الأشياء هذه هي الأشياء الرئيسية، لكن هناك أعراض أخرى ممكن أن تظهر كنزول إفرازات مهبلية دموية. فمع بداية الولادة أو قبلها بيومين تلاحظ الحامل زيادة في الإفرازات المهبلية ذات اللون تكون وردي أو البني أو الدموي، وعادة تنزل هذه الإفرازات عندما يبدأ عنق الرحم بالتوسع والانفتاح خلال المرحلة الأولى من المخاض، ويرافقه نزول السدادة المخاطية التي يختلف قوامها عن قوام الإفرازات العادية، يكون قوامها كثيف وبها بعض الأشرطة الدموية، فهذا يدل على أن السدادة المخاطية قد نزلت. فكذلك هناك من يقول بأن الإسهال والقيء من علامات اقتراب الولادة، فبعض الحوامل يعانين من الإسهال في بداية المخاض أو قد يصبن بالقيء لأسباب غير واضحة، وعادة ما تكون هذه الأعراض مؤشرات لاقتراب الولادة وأنها ستحدث خلال يومين على الأكثر. العلامة الأخيرة التي سأتكلم عنها وهي التعشيش قبل الولادة، تكلمت عنه في فيديو مفصل في القناة، لكن سأتكلم عنه بعجالة. بعض الحوامل قد تشعر بنشاط زائد ومفاجئ، رغبة في الطهي، في تنظيف المنزل، في تنظيمه قبل وصول الطفل، رغم شعورهن بالتعب والإرهاق في الأيام الأخيرة من الحمل. وقد تحدث هذه الظاهرة لبعض النساء دون غيرهن، وليس بالضرورة أن تكون علامة على اقتراب الولادة، فقد تحدث خلال أي مرحلة من مراحل الحمل، ويمكن أن تستمر من بداية الحمل حتى آخره، لكنها عادة ما تحدث قبل الولادة بأيام قليلة. هذه هي الأعراض أو هذه هي التغيرات التي تحدث للسيدة قبل أسبوع من الولادة بعجالة، يعني هذه الأمور هي التي ستحدث لك. إذا لاحظت معظمها أصبح لديك فتجهزي عزيزتي للولادة التي ستكون بعد أيام قليلة، وإن شاء الله تفرحي بقدوم طفلك وتكتبي لنا في التعليق بأنك بخير وعلى خير وبصحة جيدة، وجنينك أو رضيعك الآن أصبح بين يديك وهو يتمتع بصحة جيدة. أتمنى منكم وأسألكم الدعاء لي ولجميع الحوامل. ألقاكم إن شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم.